Vous le savez très bien qu'en quoi que vous êtes en liquidation judiciaire. Vous avez continué à encaisser de l'argent, hein, par les personnes, d'accord? Et donc là, et vous laissez des gens avec plein de problèmes. Vous osez fermer les guichets. Franchement, là, ça ne devrait pas se faire. Et j'espère que ça va vous porter la poisse. Tout simplement. Voilà, c'est du direct. Le retour, si on perd de l'argent. Moi, j'ai pris mon billet sur Internet. Je ne savais pas que ça allait être liquidé, que Aigle Azur allait couler. On me l'a dit à l'aéroport. Déjà l'aller, j'ai eu 2 heures de retard. J'ai failli ne pas partir. Et là, au moins, si on peut nous mettre sur un autre vol puisqu'on a payé, là, je serais contente parce que moi, j'ai envie de repartir. J'ai quand même un travail en France. لازم حقي نجيبو لا حب ربي انا ما سرقتش وما غدرونا الله غالب باش هادي قول لهم vous êtes pas honnête, la première des choses, vous êtes pas honnête, vous êtes pas sérieux. C'est une compagnie تسمى deuxième compagnie française وراهم سرقونا. مع بداية بوادر الأزمة كانت الخطوط الجوية الجزائرية نصبت خلية متابعة. هذه الخلية كانت المهمة تاعها تقدم برنامج إذا كان هناك أي طارئ ولا، وكما كان الحال الخطوط الجوية الجزائرية كانت قدمت مقترح رسمي إلى شركة Aigle Azur يتمثل في تأجير طائرات بأطقمها، طائرات تابعة للخطوط الجوية الجزائرية، وذلك من أجل التكفل بنقل المسافرين العالقين في المطارات وتجنبا لحالة الفوضى، خاصة حالة الفوضى اللي كانت تجرى عن جراء خطوط Aigle Azur كانت تحبس. لم يكن هناك رد على مراسلتنا، ومن ثم قمنا بمخطط النقل. المخطط هو يتميز بانه توفير مقاعد للمغتربين، خاصة المغتربين اللي هما الضحية الاولى في هاد المحنة هذه، المغتربين اللي كانوا عالقين في مطار هواري بومدين. نيه وحدها ما تكفيش، عملية كما هذه يلزم لها ترتيبات خاصه، تكون عندنا معطيات. المعطيات هذه لازم توفر عليها وتشمل وضعية الشركه، وضعية المستخدمين تاعها، وضعية الاسطول شركة Aigle Azur. والخطوط الجوية الجزائرية كباقي شركات الطيران تطمح لما لا، لكن هذا يتطلب دراسات كبيرة.